تحيا هولندا بلدي الحبيب. سكرة في المروح. الهدف الأول للمنتخب الهولندي عملهم حبوا يقولوا كيف احنا هولندا. سكرة في المروح نحبك يا هولندا. طيارتك تسخن يلا العياشي، يلا العياشي ريقلها في الخفيف. في بكري ديما هولندا في قلبي. تحيا هولندا. وقيل سهرنا في بطل، وقيل سهرنا في بطل. منتخب المغرب إلى دور ال16 ومنتخب هولندا برا المونديال بضربات الترجيح زي ما توقعها. مغاربة اقسم بالله راني معاكم من قلبي. فايفين هذيك المعايره بيناتنا وفينا هذيك منا بصح. انا حرام اكون مغربي واطلع من كاس العالم، انا حرام اكون مغربي وما تشوف هالاداء الممتع. انت لازم تستمتع يا جماعه. اليوم الدمسل في ستاد ليه نقص من لا بيرفورمانس تاع المغرب اليوم لا علاقه بالبالون. اقسم بالله انا نبغي هكا تطلعوا ونبغي هذه منا ما استشفاش فيكم. الحمد لله يا ربي. لا طواحين هولندا لا دو يونغ لا فان دايك ما نفع والو اليوم مع المنتخب المغربي خاوتنا. منتخب عربي كسر هولندا، كسر البرازيل يا جماعه. ما انت بهدلهم بس مو بهالطريقه. ربنا راضي عنهم. شجعتوا هولندا يا حبايبي، شجعتوا هولندا، شجعوا هولندا براحتكم. يلا خشوا نام، خشوا ناموا. لا المغرب اتأهل يا حبيبي، عقبالنا لما نتأهل زيهم. خشوا ناموا. اوعى تفتكر ان منتخب هولندا ضعيف، منتخب هولندا جامد بس قابل عملاق، قابل وحش اسمه منتخب المغرب. استحلفك بالله يا راجل يا محترم يا في فريق محظوظ هيبقى عامل الاستحواذ ده. هذا المغرب يا حبيبي، هذا المغرب، هذا المغرب يا حبيبي. المغرب سمارك يا حبيبي. أول مغربي أشوفه أسمر جميل، أول مغربي أسمر جميل. احنا اليوم قاعدين نتكلم عن منظومة كرة قدم تدرس يا جماعة الخير، والله العظيم عقلية لا تشترى. المنتخب المغربي كلوهم والله. شوط تاني واكسترا تايم واكسترا تايم 2. اتفرج على الاحصائيات، استحواذ 70%. حبينا المغرب او ما حبيناهاش فهو منتخب تاريخي في كاس العالم. منتخب المغرب مش بيكسب هولندا بس في ضربات الجزاء، منتخب المغرب بقى عنده شخصية قوية جدا بتناطح الكبار. لما تكون خسران للدقيقة 90 امام افضل دفاع في العالم بدون منازع وتتعادل وتروح ركلات الترجيح. منتخب المغرب كل يوم عن يوم في كاس العالم بيقول انا جاي وانا اللي هنافس على اللقب في السنين الجايه. هجمات، تسديدات، كورنرات، كله مغرب. مفيش حاجه اسمها هولندا. لا وتستعرض عضلاتك. هذا استعراض عضلات يا بونو. عيب يا بونو، عيب يا بونو. مسحوا هولندا، مسحوا بيهم الملعب طول وعرض. اقسم بالله قطعوهم كوره. هم الافضل يا عم، لازم يكسبوا يا عم. ده بيدغدغ الملعب على هولندا حرفيا وبيعمل اكتر من 6 فرص محل التسجيل وبيسجل هدف التعادل في اول دقيقه 91. ده يوريك قد ايه ان هم شخصيه وعندهم عزيمه واصرار. والله المغرب احد المرشحين للفوز بكاس العالم، مش بس انها تروح لبعيد. المغرب مختلف عن اي منتخب عربي تاني مع احترامي للجميع. المغرب اسود الاطلس يستمر في فكره عبد الملك زرزور كاس العالم، ماشي بمبدا لطش في المنتخبات. المغرب عقليه مختلفه، امكانيات مختلفه، قدرات لعيبه مختلفه، قادرين يروحوا لبعيد وياخدوا كاس العالم عادي جدا. وبعد ما بيلطش لهم بيقول لهم حد ليه شوق لحاجه، حد قلبه جايبه في حاجه. المغرب النهارده للتاريخ. هولندا النهارده تتفرج عليهم اقزام في الملعب، عمالقه في الجسم لكن اقزام في القيمه في الملعب. منتخب المغرب في بطوله كاس العالم بيقدر يقصي المنتخب الهولندي من دور ال 32 بيصعد على حسابه لدور ال16. والله ما زال ما شفت منتخب افريقي بهذه الهيبه. عبالك بلور طراجي باجاجي، عبالك هولندا ولات تبان شغل هايتي. النهارده المغرب بتروقهم كوره. معلش يعني المنتخب اللي عنده ديوب مدافع الصخره الدفاعيه ما ينفعش غير انه ياخد كاس العالم. بانجاز جديد يضاف للكره المغربيه. وعندهم شخصيه في الملعب. هما بيلعبوا هولندا برضو مش منتخب قليل، بس على الرغم من كده كملوا لحد ما سجلوا التعادل وكسبوا في ضربات الجزاء. المنتخب اللي عنده ياسين بونو حارس مرمى ما ينفعش غير انه يكون بطل كاس العالم. المنتخب اللي عنده الحاج نصير مزراوي. الحمد لله، اشكر الله. بس الله معنا ولا نقولكم هالسنه افضل لاعب في خط الظهر في كاس العالم شافته عيني حتى الان
ما ينفعش غير انه ياخد كاس العالم. المغرب هو مش بس مرشح لفكره الحصان الاسود او الاداء المشرف، لا ده منتخب عنده من الامكانيات وعنده من الشخصيه والكاريزما في الملعب انه ينافس على البطوله. نائل العيناوي صاحب الثلاث رئات في نص الملعب، اشرف حكيمي اللي ما تعرفوش هو باك رايت ولا مهاجم ولا وينج ولا ايه بالظبط. منتخب المغرب في شوط اللقاء الاول يخلص الماتش 3-0. حارس منتخب هولندا النهارده شايل ما لا يقل عن 3 اهداف محققه. يخرب بيت الجمال، منتخب اللي عنده اسماعيل صيبري، يا الله على اسماعيل صيبري، حتى لو مش موفق القوه والامكانيات البدنيه، لعيبه مصدقه في نفسها ومصدقه في امكانياتها، منظومه متكامله من حارس المرمى لحد المهاجم. وايه الجمال والعظمه دي اللي عنده ايوب بوعدي، اللي عنده مين وعز الدين أناحي وجمال عز الدين أناحي. وفوق كل ده هانز فليك قاره افريقيا العبقري محمد وهبي، الراجل اللي انا بقيت متيم بالماتشات اللي هو مدير فني فيها. اقول لكم على مفاجاه ان اصلا محمد وهبي في البطوله دي هو بيلعب بنفس الاسلوب اللي المفروض تلعب بيه منتخب هولندا على مدار تاريخه. الجمال ده، مبروك لشعب المغرب يا جماعه، مبروك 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 للشعب المغربي، والله تستحقوها، تستحقوا الفوز. محمد وهبي النهارده تفوق كاسح على كومان، محمد وهبي في دور المجموعات تفوق كاسح على كارلو انشيلوتي. وهبي قرر كومان بانو في الكوتشينج في التيران بالطول وبالراس. شئت ام ابيت فمنتخب المغرب بقى منتخب كبير جدا على منتخبات العالم كلها، وخصوصا في اكبر بطوله مجمعه، يعني منتخب يتعمل له 1000 حساب بعد كده. منتخب المغرب هو الصعب على اي منافس ليه، رسميا منتخب المغرب هيقابل منتخب كندا في دور ال16، المغرب تقدر تاكل كندا باذن الله. مبروك علينا احنا الشعوب العربيه ان احنا عندنا منتخب زي منتخب المغرب، خير تشريف للكره الافريقيه وللكره العربيه في محفل كبير قوي وفي محفل عالمي. كل منتخبات اوروبا حرفيا هتهيب، وهي دي الشخصيه اللي خلاها منتخب المغرب من كاس عالم 2022، هي اللي هيبه. منتخب هولندا هو اللي بيدافع قدام المنتخب المغربي، منتخب المغرب مع الاستحواذ، منتخب المغرب مع التسديدات، منتخب المغرب مع التمريرات، منتخب المغرب مع الفرص الخطيره. قلت لك المغرب هتصعد، المغرب صعدت، قلت لك بضربات ترجيح، صعدت بضربات الترجيح. طموح المغرب ما وقفش عند 22، طموح المغرب مستمر، طموح المغرب لا ينتهي، منتخب المغرب لا يعرف معنى الاستسلام. رفع راس العرب كله بافريقيا وباسيا وبكل العالم، والخامس عالميا. منتخب المغرب النهارده خسران لحد اخر 5 دقائق في الماتش عشان يجي عيسى ديوب يسجل هدف حلو قوي، هدف انقاذ المنتخب المغربي اللي كان افضل من المنتخب الهولندي. هولندا ولا اسبانيا ولا البرتغال ولا البرازيل، هيدا جيل المغربي قادر ينافس مين ما كان بالعالم. ألف مبروك للمغرب، المباراة الجاية ضد كندا وإن شاء الله الطريق على ربع النهائي حتكون سهلة. وزي ما قلتها قبل كده في دور المجموعات، المنتخبات العربية اللي بتلعب بعد منتخب المغرب بيبقى عندها حظوظ زيادة لأنها بتاخد نفسية عالية من اللي بيعمله المنتخب المغربي. وأكيد ديما المغرب. هذا المغرب. الصورة هذه هي سر نجاح المنتخب المغربي وتأهله اليوم لدور 16 من كأس العالم. اللقطة دي كانت أهم لقطة في بطولة كأس العالم من وجهة نظري الشخصية، هي سجود لاعبي المنتخب المغربي. هي دي اللقطة اللي كسبت المنتخب المغربي قدام المنتخب الهولندي. الناس دي سجدت لربنا شكر. شوف اليوم لاعبة المغرب من بعد التأهل أول حاجة عملوها سجدوا شكرا لله. بعد الفوز على هولندا وقبل ركلات الترجيح كانت بتدعي ربنا. النهارده المغرب وصل رسالة، وإن ينصركم الله فلا غالب، ما تخافش عليهم، ربي معاهم بإذن الله ديما يرجع. وصلوا فكرة محترمة هتفضل في أذهان الجميع. الحمد لله، أشكر الله، بس بلا الله معنا والو نقولكم هادشي ماشي من ديالنا، ماشي من الله. عشان كده أنا دايما بقول لعيبة المنتخب المغربي هم دول فعلا اللي منتخب الساجدين، مش حد تاني. ما الله يكفر امي ما خليت معي، ما امي ما خليت معي، ما تلقيت معي.
الحمد لله نشكر الله بلا الله معنا والو نقول لكم هادشي ماشي من عندنا ان شاء الله ديما